كيتناقش غير على كيلو ديال المطيشه كيولي واحد قاتل واحد، كيتناقشوا غير على نص لتر الزيت كيولي واحد قاتل واحد بالزيت. الارتفاع ديال الاسعار اللي ولا في المغرب الزيت ما غيولي القتل، غيولي بزاف ديال الحوايج. اش كيبان لكم غير القتل، كيبان لكم غير زياده الاسعار، كيبان لكم غير بزاف الحوايج. سيروا خوتي نقصوا لهم الشباب في المخدرات، نقصوا لهم في داكشي ديال الثاني ديال المهلويس، نقصوا لهم في الخمر. ملي كتشوف شي واحد اللي قتل عاقل مثلا 6 ولا 7 سنين وكيخرج، ربما غيعاود جريمه اكثر من اي واحد قتل. قال لك باش قتلتي باش تموت ملك الموت، يعني ما يمكنش واحد الولد قتل شي واحد وغادي نطلقوه، غادي نديروا غادي نعطيوه غير واحد 6 سنين ولا واحد 10 سنين. بالعكس خصنا نغدروه باش ما يبقاش يبان، باش ياخذوا عبره ديك الناس اللي كيهزوا السلاح الابيض على الاطراف كاملين، سواء كانوا قصيرين او يعني كبار او مسنين. انا كنلبي النداء ديالي لاي مسؤول بان الجرم في مدينه المغرب عامه سيوقف نهائيا، ما خصش هذه الجرائم تبقى نهائيا. كل نهار كتسمع هذه جريمه، هذا اغتصب هذا دار حشومه. حنا في بلاد الاسلام زعما واش حنا هذه الجريمات ديما غنفيقوا عليهم ونعسوا عليهم؟ حنا ولينا كنخافوا حتى نخرجوا ولادنا وسط ذئاب مفترسه، ذئاب اللي هي مفترسه كنعيشوا وحدها. تصور مثلا واحد كتلقاه مخدر ولا كتلقاه مرض نفسي ولا كتلقاه كيشد شي واحد كيولي قاتله، وشنو ذنب هذاك اللي غادي يموت ولا هذيك اللي غادي تموت ولا هذاك اللي غادي يغتصب ولا هذيك اللي غادي مثلا غادي يشلو طفل صغير داري ولا بزاف هادشي بزاف. ربما هادشي ما كنسمعوش في الدول الاوروبيه، كنسمعوه غير عندنا. وكنوجه واحد الرساله اخرى لسي اخنوش. انت شوف غير الجرائم، ربما الانسان فاض، ربما الانسان راه مسكين وصلت ليه العظم، العلم الله. انت كنا بالناس على متناقشين واش ما عرفتش شنو هو السبب. راه كاين اللي كيتناقش غير على كيلو ديال المطيشه كيولي واحد قاتل واحد، كيتناقشوا غير على نص لتر الزيت كيولي واحد قاتل واحد بالزيت. الارتفاع ديال الاسعار اللي ولا في المغرب الزيت ما غيولي القتل، غيولي بزاف ديال الحوايج. اش كيبان لكم غير القتل، كيبان لكم غير زياده الاسعار، كيبان لكم غير بزاف الحوايج. سيروا خوتي نقصوا لهم الشباب في المخدرات، نقصوا لهم في داكشي ديال الثاني ديال المهلويس، نقصوا لهم في الخمر وزيدوهم في الاجور ديالهم. الناس الموظفين وخدموا الشباب العاطلين على الخدمه، والناس اللي شادين دبلومات مساكن وجالسين. انتم كتشوفوا الحاله، انتم كتسمعوا العائله ديال المرحوم الله يستعين. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق صراحه. سي ناديه بغينا نعرفوا هاد الولد اللي مات اشنو السبب ديالو تا مات؟ والله خويا ما نقولكش شنو السبب باش مات. انا جيت كتعرفوا بان انا عندي مرض السكر، كنجي كنعبر السكر ديالي واش طالع واش هو. جاتني واحد الدوخه قبل المغرب، جيت كنتفاجئ بان العائله ديال هذا المرحوم كيتمرغدوا مساكن في الارض. كنسول قلت لهم شنو واقع، واش الدري مجروح ياك ما دخلوه زعما غير يخيطوا لي ولا شي حاجه. قالوا لي لا راه الدري توفى. بقات لي الحال بزاف، بقات لي الحال ما نكذبش عليك، تصدمت وخليت ولادي وخرجت وحق الله العظيم صراحه كلشي تصدمت بهذا الواقع هذا. هذاك النهار بري، هذاك النهار طفل صغير، هذاك النهار داك مسكين داك البوليسي اللي تا هو مشى مسكين، شفتي الحاله اللي داروا ليه. هذاك النهار دوك مساكن داك راجل ديك السيده اللي قطعوا ليه يديه وطيروا ليه راسه. وزعما هذه الجرائم هذه واش ما بغاتش تنفص؟ واش هادشي بغيت غنعرف واش هادشي زعما سبب ان الانسان يكون بعقله ويقتل، ولا الانسان عنده مرض عقلي؟ اذا كان عنده مرض عقلي سيروا ديوه يتعالج، ما تلقوش في الناس، ما تلقوش يعني في وسط الناس، يعني الناس اللي بعقلهم ما تلقوش بحال هاد الناس عندهم باش ما يمسوهمش وما يبقوش ميتين. ديهم يتعالجوا، ديهم يديروا شي حاجه في الحياه ديالهم، ديهم شي مركز، ديروا لهم شي مركز، ديروا لهم شي حاجه اللي زوينه اللي يتعالجوا فيها، ماشي تبقاو تعطيهم مع الناس يقتلوا فيهم. حشوم انتم كتسمعوا العائله ديالهم مسكينه كتغوت. الله يصبرهم اخويا، الله يصبرهم، والله العظيم الله يصبرهم الناس.